بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا. حلاوة. فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. الله. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. الله حلاوة. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. قال إنما أنا رسول ربك لأهب لك غلاما زكيا. الله حلاوة ما شاء الله. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين. ما شاء الله بارك الله.
ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاء المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. ما شاء الله، حلاوة، بارك الله، علما وعملا فنا، ما شاء الله. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. ما شاء الله، تكبير تكبير، ما شاء الله. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا فكلي واشربي وقري عينا. ما شاء الله، بارك الله. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما. ما شاء الله، حلاوة، ما شاء الله، بارك الله. فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا
فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله ما شاء الله تكبير. آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما شاء الله بارك الله. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا الله. ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. صدق الله العظيم. ما شاء الله جزاكم الله تعالى أحسن الجزاء. بارك الله علما وعملا وفن. ما شاء الله. अब हम मेहमान खुसूसी दारुल उलूम